اسمع اسمع، بالهيا ما حد قده، وحده هو مشردهم وانا شد. يلا ما حد يقدر علينا، الهيبة احنا سوينا، ضلع الاسد ويانا، مين الكفو اللي يجينا؟ مين؟ الضلع لديكم لا خوف عليكم. يلا ما حد يقدر علينا، الهيبة احنا سوينا، ضلع الاسد ويانا، مين الكفو اللي يجينا؟ ساحات الميدان تشهد. ايوه، بعد وقت، بعد وقت. يقهرهم او ما يقهر، بالساحة هو الأجدر، المشرف مرحبا يا امير. المحزم عالساحة كلها مسيطر يا محمد، مرحبا بالسرايا. اخت الاسد بالميدان تشعلها برش الشرطة. اسمع اسمع اسمع، يلا اخت الاسد بالميدان تشعلها برش الشرطان، واللي يلعب معاها راح ينذل وراح ينهان. مكاني اني ثابت غصبا على كل شامت. الاسد بال number 1، شوكه بحلقهم نابت. افهم علي افهم، خاوي ال king وما تندم. يلا افهم علي افهم، خاوي ال king وما تندم. بالشدة لو صارت جد، وانا شهد شراب الدم يا king. ترى ما يهدد يفعل، على الفاضي ما يتمرجل ابد. ترى ما يهدد يفعل، على الفاضي ما يتمرجل. الاسد قول وفعل، على مثلك لا ما يسأل يا صوص. الاسد قول وفعل، على مثلك لا مرحبا يا ما حيدر. يسأل. يلا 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 شاد، مرحبا سجاد، والله جمت. حضورك ويخوفهم، مرحبا يا وهب. يرعبهم. يا خلود. حضورك ويخوفهم، كلامك ويرعبهم. اخت الاسد ما تمزح، تخربها وتركعهم. يلا اخت الاسد ما تمزح، تخربها وتركعهم. يلا يا كذاب. والتحية مستمرة إلى وكالة أسود العرب. لستم الوحيدين ولكنكم الأفضل. لا والله وهم، يلا. شلون اذا موجود شغل؟ ماشي زين. 400. منورين الاحلام، ربي يحفظك. يلا يا شباب شغل دكتور، يلا 400. ماشي. حب قايده. طق البعث 100 0 مقتدى صادق. يا رجال لا صدر ولا اذن ولا العلاقه بهاي الامور، بس القصيده حلوه. وابن الصدر شد حيله. وقفا بلاسنا بلا زحمه عليكم، بس كل وحده تضبط التنوره. وابن لهجته صارت كانها برميل مال عنبر. يا مقتدى ما ينجرع، خلى الذيولة تنصرع، اي تلعب دعابل بالفرع، ويا لبس المحتل شيله، والله لبس الفاسد شيله. ها زيد طفيته تغني. رقم السمكري بالتنبر الجوكري. رجلك ما ينفع الاحمر والله ينفع. كيبو كيك. بالشفل خلي نشيله، بالشفل خلي نشيله، طيح بعد منا وجاي تظل تركض وراي، ولا بعد منا وجاي تظل تركض وراي. هذا مير. ابن المساجد والقدس، مقتدى خالص ومخلص، ويا الشلة الاسكت وين والصاص والتتبيلة، ولا والصاص والتتبيلة. حتى تقول باي. نريد الرئيس من السنة 500 ضرب. صدره مجاهد بالملك ومشارك يلا. حرب النجم. يلا حينزل لكم زيد النعيم يا اسد. والحافظ التعجيله، والحافظ التعجيله، وهالعضلات هاي ابد مو مستوى، وهالعضلات هاي ابد مو مستوى. مقتدر تبع للمتن، يصرفن الشارع والردن، المحتل خطط ما يودهن، ويا عالة وضراع العيلة، يا عالة وضراع العيلة. يا ولد سفرة سعيدة إن شاء الله، وإن شاء الله نعيدها سفرة سعيدة يا عيني. صقور وهدت على الغربان، اشرد يا الحية، اشرد يا الحية، ام سليمان اشرد يا خلي رقيقه. يشخنهم مثل واحد عنده طرشه، ما جينا برة الجنان تمشى، بالخضراء يعجبنا نتعشى، مرتين طبيناها حطينا الغزال بسطل، عرفنا بالبوابة وبساعة قلنا القفل، ويا يعرفنا بالبوابة احنا دخلناها قبل، عزل يا السقط طبت الخوشي، شموازيك وتعاند صدري، لم حدومك واطفر بسمتية، جدك روجة من الطوفان اشرد يا الحي، جدك روجة من الطوفان اشرد يا الحي. فوقك بالبسطان يدوس اشرد يا الشام، فوقك بالبسطان يدوس اشرد يا الشام، نسل اسحب وجهك بهداوة، سلف بمكتبك طقينا خاوة، عدل العركة احلى من الحلاوة، حيلة من مجمالاتك الاولى مختار الفلح، لا يحط راسه براسي امسح الشارع بمسح، حسبك لمن طفينا جو البيوت من بطح. التربية. سفرة سعيدة. نخلي الصدارة، نخلي الصدارة لمن ابو حميد. يلا اضرب الرقم. اضرب، صار ببنشر. هم ينزلون، ترى الازرق ما يشتغل عندكم والله. بس اريد عدد، اضرب عدد خلاص، حتى لو مدة ثانية واحدة. اكو حسابات هواي طلعت، ليش؟ حسابات؟ هواي طلعت. واحد راقي رقصوا وعوف الباقي، حلويات حلويات يا مشمش يا خوخيتي، بس احنا المفولين واسمان صاعد يزيد، حط اسم نغمة رنين، وغربية جنوبية كلهم يمي، عرفون اسمي واسم اسطورة الكل يعرفني. حلو من الله. وصاعد واني صاعد انا ومنشوري، اخذ الجو بستوري، يما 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 ما حد وياي يتوالم، اصعب رقم بالعالم. هاي. ايش قد قلدوا بس ما فات، عثمان واحد بغداد، number one number one، يما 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 كوافير ما يتشاغل، فنان بالحلاقة وتلويزات تلويزات، ما هي جوز يا لوز يا كيك، والعسل طالع عليك، بس لو تهشر بديك تك تك اجر وجيك، كشخه هنا ويا محلى يخبل طالع لك، بس باوع هذا بوجهه يضوي الشارع، يما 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 يما. زي اشتغل زي. انت هاي الدنيا مختبصه عليك، ها؟ اشتغلت، ما لي علاقه، انا اشتغلت قبل هاي. سحقا لمن خان واستهان وهو يعلم أن الدنيا كما تدين تدان. التوب المراجل له ناسو، مو كل مين لبسه جعل قياسه. اثبات تسجيل دخول وكالة أسود العرب. يلا الأسد ما يتكرر بالساحة، هو الأخطر، يمشي يتحمل لا ما يخاف، والساحة كلها يفجر. وربك يا أسد. شوية وارجع. كينج البركان تتحداه راح تنهان.